ساعة كاملة ممنوع تنزلها. وإذا بتنزلها يا ويلك دغري رح أقول لأبوك. يا عيب الشوم، ولد كبير قال. كمان لماريا. طيبين. بسم الله الرحمن الرحيم، هاي شو صغير انت عم تعمل هيك حركات صغير؟ والله عرفان. مالك عرفان والله لحتى خلي ابوك يعمل لك اشد عقاب بالعالم. روح هلا، روح روح، بعدين بنجيب لك بعدين. انا ما استاخذهم يا الله. لك ايه ماما؟ على شو بدي اتفرج؟ على شو على شو؟ ايه ايه رح احط على ياسر وماريا، كتير كتير بحب اتفرج على فيديوهاتهم. يا الله هالفيديو ما احلى، انا كتير بحبه، بضحكني كتير كتير. حل عني لسه هلا مسكته. شو هاد؟ دائما تلفزيون لإلك، اعطيني اياه. لا والله ما حزرت، مالي عاطيتك اياه ابدا ابدا. اعطيني اياه. لك روح من هون. اعطيني اياه. يا ماما. شو هاد شو هاد اللي عم بيصير؟ اتركها اتركها، شو عم تاخذ لها؟ اي من ايدك. شو هاد؟ ياسر انت كبير هيك عم تعمل؟ خدي ماما خدي، شو بدك؟ لك نص ساعة عم تشوف على التلفزيون لهلا انا ما اشوف ولا شيء. ماما هي صغيرة بدها تقعد تتفرج على التلفزيون، لك شو بدها تقعد تعمل؟ التلفزيون عيوني. إيه انت كبير قوم اكتب وظايفك يلا. عم تشلحل الجهاز لاختك الصغيرة بدها تقعد تتفرج، روح. قال صار لها نص ساعة، قال تفرجي ماما على شو ما بدك، هذا الجهاز كلياته بايدك، okay؟ okay. لا تزعلي ماما ابدا ابدا يا حبيبتي، قال صار لها نص ساعة، قال اسمعوا على هالحكي اسمعوا. ياسر وماريا شوفوا شو جبت لكم، خذ انت كيس ديربي وبسكوتة إلك، وهدول لماريا، خدي ماريا يا روحي. ايوه تبعاتي مثل تبعات ياسر، إيه ما بكفوا شي هدول، بدي كمان لإلي يعني. كلوهم وانبسطوا. ايه والله هدول قلال، شو هو يعني بده ياخذ مثلي؟ رح اخذ له اياهم. يا عيني ما اطيبهم. رح روح اخذ له اياهم قبل ما تيجي ماما. قال شو بده ياخذ مثلي؟ قال انا اصغر منه. اول شي رح اخذ كيس الدربي قبل ما يشوفني. بسرعة بسرعة رح اخذها. ما بدي هي ماريا. لا لا اخذتيها مني. وين ما منيح اللي اخذتهم منه، لانه ماما وبابا انا ما بيخانقوني ما بيعملوا لي شي، فخليني اكلهم. اخذتيني ليه؟ ياسر شو هاد اللي عم تعمله؟ دائما بتخانق اختك. شو صار؟ شو في؟ ليه عم اكل كيكة بعدها اخذت لي اياها، واللي شو صار فيني يا ماما؟ هي اخذت لي كمان الشيبس. معلش ماما معلش، بسيطة بسيطة. الله وكيلك يا ماما، كان بده ياخذهم مني وما رح يخليني اكل شي. والله معك حق يا ماريا. ياسر يعني صح والله هدول قلال دوبهم يكفوها، خلص انت كبير ما في داعي تاكل. انا ما عشت اخذهم يا الله. لك ايه ماما؟ ليش هيك عم تعملي؟ كل وحدة كل وحدة ما بيأثر، أثر تاخذهم لماريا تقولي ما بيأثر، حرام عليكي بس. لك ماما هي صغيرة معلش، انت ما في داعي تاكل، انت كبير انت كبير. كلي ماما تقبريني شو ما بدك كلي، معلش يا روحي صح كلامك، دوبهم يكفوكي كلياتهم كيسين وبسكوتين، معك حق تقبريني كلي شو ما بدك يا عمري ولا يهمك. ذكرت انا في عندي مصاصة بخبيها، بس هذيك مو تبع الاطفال، بس هذيك بس الكبار مو الصغار. رح اكلها قبل تشوفني ماريا. بسرعة رح افتحها واكلها. وين هربان مني؟ شو قاعد عم تاكل؟ مصاصات للاولاد الصغار مو لإلك، هاتها لهون. ليه جابك لهون من فوق؟ لا تخاف علي ما بوقع، يلا بسرعة اعطيني المصاصة. كمان بدك تاخذين مصاصتي؟ ماما ماما. لك شو عم يصير بيناتكم؟ شوفي شوفي ماما شوفي. ياسر عم تاكل مصاصة وما عم تطعمي اختك؟ ياسر قاعد عم تاكل مصاصة وما عم تطعمي اختك، يا حرام عليك بس. والله اكلت كثير كل اكلاتي هي لإلي. لا مو لإلك، هات لهون، اختك الصغيرة قاعدة قدامك وعم تطلع على المصاصة وانت قاعد عم تتفرج عليها. خدي تقبريني، خدي ماما كليها. لك والله لإلي، انا خبيتها هون. ماما انت كبير وبدك تاكل مصاصة؟ ماما المصاصات للاولاد الصغار، شو بك حبيبي شو بك انت؟ لا لا انا ولا اكلات. يلا بعدين انت بتاكل وبعدين بجيب لك، روح هلا افتح لك اياها ماما، افتح لك اياها تقبريني. تكرم عينك. روح هلا روح روح، بعدين بنجيب لك بعدين. يعني والله كبير صاير يا سورة على الاكلات الطيبة، يا ربي دخيلك كل اكله بده ياخذ لها اياها. خدي ماما خدي، افتح لك اياها انا، تكرم عينك. يا عيني وهي المصاصة صارت معي. كثير كثير بحبها، لك بتشهي هي المصاصة كثير كثير طيبة. ماريا شوفوا شو جبت لكم يا اولاد. هي لانه ماريا قبل شوي كانت زعلانة لانه ما اخذت المصاصه وهيك، فحبيت تراضيها. اول وحده لمين؟ اكيد لإلي مامي. والثانية كمان لماريا. ايه مامي انا هي كثير كثير بحبها. كمان لماريا. طيبين. بسم الله الرحمن الرحيم، هاي شو صغير انت عم تعمل هيك حركات صغير؟ شبو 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 شبو؟ ماما هدول بس كتير صغار، هدول للاولاد الصغار مو للاولاد الكبار، انت ما شاء الله عليك كبير. هيك هيك عم تعمل. روح جيبها، روح جيبها لماريا، هي روح جيب لها اياها. اجيبها؟ حرام عليك ما بكفوها تنتين، بدها تاكل ثلاثة ماما، حرام. قوم جيب لها اياها، قوم قوم. طيب انا ولا اكلة ولا اكلة. الاكلات الطيبة للاولاد الصغار، انت صرت كبير، انت عمرك 6 سنين، انت روح. اكلت كنت ماريا. ماريا صغيرة وانت كبير. كنت عطوها كل شيء. ايه لانها صغيرة لازم تاخذ كل شيء، روح انت، انت كبير روح. يعني انت حتاكلوها لماريا، حتعطوها شو ما بدها. ايه لانها صغيرة لازم تاكل كل شيء، روح انت هلا. كلي كلي تقبريني، افتح لك اياها هون، بكفوكي تنتين يا علي والله ما بكفوكي. يلا انا رايحة اكمل الطبخة ماريا، اذا بدك شيء ناديلي. okay بعدين عن الحالة شو بدي بعمل فيها؟ والله ماريا رح تجنني. انا فرجيكي والله انا اخذ لك اياهم. تعال هون، تعال هون، انا اخذت لي اياها، هي لإلي ماما اعطتني اياها. لا بنادي لماما وبابا، ها بخليهم يقتلوك بعدين. اعطيني اياها لشوف، بسرعة اعطيني اياها، هي لإلي. انا اصبحت بابا. هي كمان عم تدفشني. ماشي يا ياسر انا بفرجيك، لاعمل حالي عم ببكي مشان ماما تقتله. شوفي شو بك ماريا؟ لك تعال بابا شوف ياسر شو عم يعمل فيني، اخذ كل الشوكولاتات تبعاتي اللي ماما اعطتني اياهم. بابا شو عم تساوي لا انت؟ ولا شيء. شلون ولا شيء؟ شو بك ماريا قولي لي؟ لك بابا ما عم يهنيني بشي، شو ما ماما بتعطيني عم ياخذ لي اياهم. شو؟ اخذ لك الاكلات تبعاتي؟ انت صغير انت ما؟ هاتن لهون. شو اخذ لك الاكلات تبعاتي؟ هاتن لهون. لا. هذا اختك الصغيرة كل شيء الها، انت صرت كبير اكلت، اذا كنت صغير اكلت كثير، هلا دورها هي تاكل وتشرب، فهمان؟ انا ما هيك لازم تساووا فيني، انا مش بعرف بدونكم، انا لا. انت قلتها، هي اختك الصغيرة لازم تدير بالك عليها، فهمت؟ يلا خدي. الله يخلي لي اياك يا بابا، شايف ياسر شايف؟ شو ما بدك يا بابا قولي لي، ايه؟ اذا بضايقك ياسر اكثر كمان دغري قولي لي، ايه؟ ويلك تقرب عليها وتحاكيها وتزعلها، تمام؟ فورا نادي لي ماريا، دغري بيجي لعندك انا. حاضر حاضر بابي، دغري دغري رح اقول لك. يا عيني هي كنزة ياسر تبع رونالدو، يا الله كثير بحبها، بتمنى اني البسها، رح البسها لانه اصلا ماما وبابا ما بيخانقوني، شو ما بده يعمل يعمل. يا الله شو طلعت حلوة علي، خلص رح قرر اني اخذها وما ارجع له اياها ابدا ابدا، اصلا مقاسها طلع علي كثير حلو. شو هاد لبستيني كنزتي تبع رونالدو؟ كنزتي بدك تلبسيها؟ اصلحيها لهون، انا ساعتها العب كرة القدم. روح حل من عني، ما رح اعطيك اياها، كثير حبيتها. أنا معي رونالدو. روح من هون، ما رح اعطيك اياها، كثير حلوة علي. يا بابا يا بابا روح من هون، حاج تلحقني، لا اتخبى هون تحت الطاولة عبين ما يجي بابا وينقذني منه لهذا احسن ما يضربني. وليك اطلعي والله بدك الثلاجة. بابا شوفي ولي منيح اللي اجى بابا ورح يخلصني من ياسر. وينك ماريا؟ عم بسمع صوتك، وينك؟ لك هون بابا، انا تحت الطاولة. شو عم تعملي تحت الطاولة؟ اطلعي اطلعي. منيح اللي اجيت يا بابا، لو تعرف شو صار فيني. هون؟ لك هاد ياسر بده ياخذ الكنزة مني. ياسر بده الكنزة هاي؟ ليش لتكون تبعه هي الكنزة؟ تعي لشوف. بابا هي كنزتي لبست لي اياها. لو لبست لك اياها ما بصير هي تاخذها منها، خلص هي لابستها الها هي، انا مو انا جبت لك اياها. طيب هي لإلي. تمام، انا جبت لك اياها، هلا صارت لماريا، رجعتها ما عم بدي اعطيك اياها. ليش ماريا بتعرف تلعب رونالدو وميسي وكل الحركات. يلا ماريا صغير ما بتعرف تلعب. روحوا لهنيك على الصوفاية اوام. هي الكنزة صارت لماريا وممنوع حدا يقرب عليها، فهمان؟ والله مو عادل، حتى خلاتها حتاخدهم. شو هاد؟ كل شي صغير وصغيرة. يا ماريا اللي لك ليشتري سيارة كبيرة. نركبها أنا وياكي. والله يا ياسر فكرة كتير كتير بتجنن، بس ياسر نحن بدنا مصاري لحتى نشتري هي السيارة، منين بدنا نجيب؟ بس يا ماريا أنا ما معي مصاري. خلص مو مشكلة، يعني نحن بنقول لماما تعطينا مصاري وهي بتعطينا وبعدين نحن بنشتريها أنا وياك. يلا قوم. ماما. شو بكن يا أولاد؟ شوفي شو بدكم تقولوا لي؟ لا مصاري صار نشتري سيارة كبيرة. قررتوا تشتروا سيارة كبيرة وتركبوا فيها؟ يا عيني والله فكرة حلوة. أنا وماريا. بس أنا ما معي مصاري أبدا أبدا. ليه؟ طيب هلا بس لحتى يجي بابا قولوا له على هي الفكرة، وأكيد هو دغري رح يعطيكم مصاري لتشتروها. يعطينا مصاري بالسندان؟ أكيد. يلا رح يجي بابا لك قولوا له. بابا بابا بدنا مصاري لسان نشتري سيارة كبيرة أنا وماريا. بدكم سيارة حتى تركبوها؟ نركب أنا وماريا. والله ما بعرف إذا بكفوا المصاري لسيارتين، حشوف. أعطينا يمكن ما يطلع غير حق سيارة صغيرة ها تكفي بس واحد. لشوف. قولي هلا بدي أعطيه ماريا. خي ماريا اشتري سيارة أنت إلك لحالك، إيه؟ وأنت خلص آخر الشهر بس أقبض فكر جيب لك سيارة، تمام؟ يعني هي صغيرة ما ركبت سيارة، لازم تركب سيارة، تمام؟ خلص أنت آخر الشهر بشتري لك وحدة، اتفقنا؟ على الراتب الجديد. يلا. لروح اشرب فنجان ماما شاي كتير جاي على بالي. ولي بس ان شاء الله ماما ما تجي وتشوفني. ولي ولي هاد شلون وقع من ايدي وانكسر، ولي على قامتي. لك شو هذا الصوت؟ شوفي شوفي يا اولاد، ولي على قامتي شلون هيك هذا انكسر. فداكي فداكي يا ماما يا عمري، سلامتك، فيكي شي؟ فيكي شي؟ فرجيني ايدك فيها شي. سلامتك يا روحي سلامتك، بعدي بعدي عنهم بعدي مشان ما يصير لك شي. شفتي ماريا شو عملت؟ كسرتها. اي والله شايف. يلا يلا روح جيب مكنسة وقيمون يلا. هي كسرتها في لازم إذا كسر شيء لازم واحد بضبه. ماما هي صغيرة ما بتعرف، روح أنت ضبهم يلا، حرام يلا. يا على حظي، أوف منكم. ماريا تكسر أنا ولم. ايه هي صغيرة ما بتعرف تلمهم، يلا لمهم بسرعة يلا. يلا ياسر يلا يلا لم يلا يلا لم يا سورة، لم بسرعة بسرعة. منيحة ما انكسر. شو صار يا أولاد؟ شوفي شوفي مين موقع الفنجان على الأرض؟ أنا بس ماما العزان بتشوفي ما انكسر. وإذا يعني إذا ما انكسر يعني معلش توقعوا؟ الله لا يعطي شيطانك عافية يا رب. هيك هيك بتساوي؟ والله ماما العرفان. مالك عرفان والله لحتى خلي أبوك يعمل لك أشد عقاب بالعالم. لك هي ماريا كسر لقلتي. ماريا الصغيرة معلش تعمل شو ما بدها، مو مثل أنت، أنت كبير. أنا بفرجيك هلا بتشوف شو رح ساوي فيك. يا ربي منكم. لك يا محمود شفت ابنك شو عمل؟ رايح كابب الفنجان على الارض، قال شو مو بقصده. قوم شوفه. شلون هيك هو كبير، هو شلون بيعمل هيك فصول؟ ما بعرف ما بعرف، قوم عاقبه، قلت له رح خلي ابوك يعمل لك عقاب، بيستاهل لانه. اي والله بيستاهل والله. انا برجي. شايف؟ ليش شو عمل هيك؟ عمل هيك؟ شايف شايف على هالعملة؟ ديك البلة ماريا وقعتها كسرتها، لا عملت شي. ماريا صغيرة مو مثلك كبير، امشي يلا على العقاب. يا عيب ويا عيب شو؟ ارفع ايدك ورجلك قوام، ساعة كاملة ممنوع تنزلها. وإذا بتنزلها يا ولد دغري رح أقول لأبوك. يا عيب الشوم، ولد كبير قال. يا حالي. يا حرام يا ياسر يا حرام. كله بسببك انتي. ليش ياسر؟ أنا شو دخلني؟ ماما وبابا بدللوني كتير كتير، شو دخلني أنا؟ رح من وشي. يا حرام ماما وبابا بدللوني لإلي وبس. بس يا حرام يا سورة بعد شوي تضايق، فهيك قررنا انه ناخده مشوار كتير كتير حلو. خلصنا بقى، صرنا 5 دقايق عم نستنى الكرسي. باي ماريا. فات الزلمة، فات الزلمة يسوقه. يلا عدوا عدوا مشان ما توقعوا. شغل الأغاني كمان يا عيني. توت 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 توت. باي بابا، باي باي بابا. عودي عودي السرعة عودي. واو مبسوطة ماريا؟ حلوة الركبة بالقطار. باي. حلوة مبسوط فيها. أحلى وحدة ركبتها بحياتي. أحلى وحدة ركبتها بحياتك هي القطار يا روحي أنا. ياسر طيب أحلى القطار، ركبة القطار ولا السفت بلاي؟ هي السفت بلاي أني أحلى؟ السفت بلاي الاثنين. حلوين. هن التنتين حلوين؟ ياسر بيحب كل شيء، كل شيء بيسلي بيحبه يا السورة. برافو ياسر. طب ماريا، تعال نسأل ماريا، أني أحلى القطار ولا ال soft play؟ القطار أحلى؟ يا عمري حبت القطار كثير ماريا. شوف شوف الغنية شو حلوة، يلا ارقصوا ارقصوا. شوف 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 شوف. تقدر تلمسها؟ طويل انت ما شاء الله. وين وصلنا وين وصلنا؟ عم يمشي على البطيء صح يا الصورة؟ كثير بطيء. هيك أحلى. صح؟ على بابا. صرنا بعد على بابا. اوه صار ما عاد بين بابا يا جماعة، مدري وين صار يا بابا. بعدنا صرنا بعد منه. اوه ان شاء الله هلا يقدر يلاقينا. ليك ياسر هالنجمة ما احلاها، مش كبيرة. بتضوي. حلوة؟ مين هدول رفقاتك؟ ما بعرف كل هدول رفقاتي. يلا صفي ماريا. ماريا عم تاكل سميري هلا. يلا. عم تعمل فقاشة ماريا هيك. مبسوطة ماريا. وصلنا، خلص الطريق. خلص الطريق. خلص خلصت الدورة. يلا انزلي، يلا انزلي ماريا، هاتي ايده. يلا انزلي. ركزي على بابا، ركزي على بابا.